بقولك يا عبد الله، ايه انا عيد ميلادي الاسبوع الجاي. ماشي. بفكر بقى، بص عايزينكم كلكم وكل اصحابي، بس نلبس بقى صعيدي بقى، وعايزه العصيان ومش عارفه اللي هما بيعملوا كده دول. ايوه بالظبط كده. يا سلام، لا فكرة لذيذة ايه يعني. رايك؟ صعيدي بقى ويجي لك بقى حد يجي لك بجلابيه صعيدي بقى بالظبط. والسلاح بقى، عايزه السلام. السلاح زي كده. طبنجات بقى هنودي الدنيا. استنى. ما شاء الله عليك يا مريم. ايه ايه هو ايه فعلا ايه ده؟ يعني مش عارفين نقول للناس، بس يعني بغض النظر ان الموضوع سيء في ناحية معينة، بس سيء في ناحية تانية اكتر في حتة الطبقية. ان يا جماعة بجد بجد بجد، حتة ان انت بتقلد ناس، انا عارف ان هو عادي، اوكي ماشي ان انت تقلد ناس والشكل، بس دي في طريقة معينة بتتعمل بيها. لكن انت طالع بتتريق على الناس، اللي هو الناس اللي اذا كان مثلا عيد ميلاد على شكل فرح، عيد ميلاد على شكل ناس مثلا مش احلام مش قد كده، خطوبه كاتب كتاب على تعملوا بالظبط. بنفس الثيم ده. لا يا جماعه، احنا مش بنمثل يا جماعه، انتوا كده بتتنمروا على الناس. وعارف ايه اكتر حاجه تضايق يا عبد الله؟ ان الناس دي لما بتعمل الحدث ده بيبقى عندهم حاجه كبيره فعلا، بيبقوا فرحانين بيه. سواء فرحهم او الخطوبه او كتب الكتاب، بيعملوه هم فعلا فرحانين ان دي وهم شايفين شكلهم حلو، وهم فعلا بيبقى شكلهم بالشكل ده. فان احنا بقى نعمله في لقطه عيد ميلاد، اللي هو انا كده بقلل وبتريق وعايزه اعمل نفسي بقى جامد قوي او جامده قوي. فلا يعني ليه نستهتر بفرحه ناس؟ ممكن نخليهم الناس بتفرح كده، ممكن احنا نخليهم يشوفوها يعني في لحظه انه انتوا بتتريقوا على فرحتنا، فاهم؟ انتوا بتقللوا من الناس دي. هو الفكره الناس شكلها ترند وشكلها حلو، بس هو لا، انت بتتريق على الناس دي، والناس بتشوف الكلام ده وبتزعل. انت احنا كنا لسه بنتكلم الحلقه اللي فاتت عن الاخر يا جماعه. ايوه يعني والله لا يعني، هو يمكن انا لسه واخد بالي دلوقتي من الموضوع. احنا دي حاجه ممكن تقهر بني ادم تاني، صح؟ لو انت بتتريق عليه على طريقه لبسه وعلى شكله. على فكره الناس دي هي شايفه من نفسها حلوه، زي ما انت شايف نفسك حلو، في حد غيرك شايفك انت لبسك وحش، صح. ده كده دي مساله ذوق عام. وبعدين يعني المضحك في الموضوع ان هم بيعملوا كده وهم مقتنعين قوي بالفكره. والمضحك اكتر ان لو خدت بالك هم بيتريقوا على طبقه ما. الحقيقه ان اللي عملوه في العيد ميلاد يدل على ان مفيش فرق ولا اي حاجه. اللي حصل لا مش لا، ده بالعكس، ده لو اللي حصل ده في منطقه شعبيه مع احترامي كان 100 راجل واقف ورا الولد اللي اتضرب ده. يا جماعه لا، مع احترامي للجميع والله، بلطجه ومش بلطجه والكلام، بس ساعه ما يحصل حاجه جد انت هتلاقي 100 واحد واقف في ظهر الراجل ده. مع احترامي برضو تاني ان مفيش 3 4 هيتلموا على واحد بيتضرب والناس واقفه تتفرج. لا، المناطق الشعبيه دايما بتبقى معروفه بالجدعنه وبالرجوله يعني، فان احنا نتريق عليها او نستغرب بيها انتوا الفعل اللي عملتوه في عيد الميلاد يدل ان انتوا اصلا منهم بكتير. بالظبط، على ان انتوا شكل على الفاضي يعني. هو يا ريت شكل على الفاضي. ما علينا يعني، بس هي يعني بجد يعني فكره ان انت تتريق على الناس دي رقم واحد. فكره ان انتوا اكتشفتوا ان الناس كانت فاكره حياه البلوجرز واو مش عارف ايه، اكتشفنا ان هم حياتهم سيئه جدا وعالم سيئه جدا. ما هي طالعه بعد العيد ميلاد بتقول انت بوظت عيد ميلادي، ولا بتقول كذا ولا بتاع. يا جماعه ده يعني نخلي فيه دم، حتى الواد دراعه متقطع ومتشرح ومش عارف ايه، وانت طالع تقول لي بوظت عيد ميلادي. والله اعلم طبعا هو عمل ايه، محدش عارف هو عمل ايه. احنا شفنا اللي حصل، بس مهما كان هو اكيد اتاذى اكتر من الناس اللي تانية. فاني ادي بلوجرز والناس، وده نفسي يبقى اصحابي بلوجرز مش عارف ايه. اتفضلوا يا جماعه بصوا على الناس دي عامله ازاي. لا، والدليل ان كل دي بجد مظاهر خداعه. كل دي ناس بتخدع بس بالمظهر. حتى على فكره العيد ميلاد اللي هي عاملاها اصلا، هي عاملاها عشان تطلع بيها ترند حصل. وعشان تضرب وعشان تبان وتظهر. والفكره ان كلامها بعد العيد ميلاد واللي حصل فيه مضحك اكتر. ما تابعتش الموضوع قوي. كانت بتقول انه انا كنت عامله دي فكره وان انا ما قلتش لحد يجيب سلاح، وطلع لها فويس مسج وهي بتطلب ان في اسلحه تخش. ف يعني للدرجه دي وصلنا، للدرجه دي من التفاهه والسفاهه والانحطاط. بجد كل دي تفاهه يعني. الموضوع بجد بقى صعب من ناحيه اذا كان بلوجرز اللي احنا بنتكلم عليهم، الناس دي بقت تبين يعني. بقى هي بغض النظر ان احنا متفقين ان حياتهم فيك تمام من الاول، بس بقى الموضوع بقى صعب اكتر من الاول. صح. يعني كان زمان حياتهم فيك وبيقليهم حياتهم الشخصيه وبتاع، بس دلوقتي بقى الموضوع بقى داخل في بمعنى اصح بتتريق على ناس، بتتنمر على ناس، الكلام ده كله. ناس اتأذت بسببك زي الولد اللي هو دراعه اتشرح ده. هنرجع بذاكرتنا شويه كده كمان. كان في فتره اتعمل فيها حفله
في جنب منطقه الاهرامات يا جماعه. وكانت الشباب اللي فيها اندر ايج، واللي كان الراعي للحفله دي هم ناس بلوجرز، والحفله دي حصل فيها كوارث وكلنا عارفين الحفله دي كويس وفاكرين الترند ده طلع ساعتها. فاحنا بنتكلم دلوقتي ان البلوجرز مع احترامي للجميع يا ريت بقى نعمل حاجه ايه يعني، خلينا في نفسنا يا جماعه بس. ده يعني ونعمل حاجه هادفه وحاجه قيمه. يمكن يعني حاجه هادفه مش هادفه هم يخلوهم في نفسهم. لا ويمكن اللي وصل زي ما انت بتقول ان الوضع يبقى يعني بشع كده هو موضوع الترند. الترند خلاهم يأفوروا اكتر. يعني هم كانوا ماشيين بليفل معين، لما لقوا موضوع الترند ده عجبهم وبيطلعوا بيظهروا فيه افوروا اكتر وبقوا بيعملوا حاجات مش اوت اوف ذا بوكس. يعني هم بيعملوا حاجات يعني مش عايزين أيوة حاجه هي بس هي حاجات سيئه بس. فمهما حصل برضو لازم يحتفظوا بخصوصيتهم، لازم يحتفظوا بمبادئهم والمحتوى بتاعهم، ويحتفظوا بان هم حتى يكون في ولو رساله صغيره هادفه للشباب اللي بيتابعوهم وبيتاثروا بيهم. بجد هم فقدوا كل المعاني دي لدرجه ان هم ما ينفعش يتسموا انفلونسرز. انفلونس ايه؟ هو الانفلونس بينفلونس الناس لحاجه صح. بالظبط. انت مش بتنفلونس الناس لحاجه. بالظبط. مع احترامي يعني انت محتواك ايه؟ انت بترقص ومواصه وقله ادب، فلا يعني الموضوع بقى ماشي في سكه وحشه قوي لدرجه ان اخرتها واحد اتاذى وهيجي وجاله مستديمه وهتفضل مكمله معاه. يعني ربنا يكون في عونه والله. الله اعلم طبعا هو عمل ايه، محدش عارف الاحداث كامله. احنا سمعنا من جهه واحده ما سمعناش من جهه تانية، بس يعني ايا كان اللي حصل محدش يرضى ان ده يحصل لحد. ومؤخرا برضو يا عبد الله لو شفت الموضوع بتاع شريط اللي رجع طلع تاني يعني ترند برضو. وبرضو نرجع بالزمن بقى ان هو بتوصل لاهانه الشخص لنفسه. لما كان واحد من البلوجرز زمان كان عامل فكره برضو اللي هو الفرح البلدي والكلام ده كله، وعمل ان هو كان لابس بامبرز على السوشيال ميديا. فالموضوع يعني الموضوع بيسوق فكره ان انت بتركب يعني ترند. مفيش اهانه للنفس اكتر من كده. واظن في مواقف كتير قوي ظهرت الفتره الاخيره بتبين لنا انه ما تتاثروش بيهم. حياه فيك، حياه وحشه جدا على فكره. كلها مظاهر، كلها بتخدع بس في الصوره، لحظه الصوره او الفيديو، انما الواقع اللي وراها يعني ممكن يكون سيء. مفيش اي بني ادم يتمنى ولو حتى جزء منه. وشفنا ده من الفن سواء من شيرين عبد الوهاب او غيرها، وشفناه في الانفلونسرز والبلوجرز. بالظبط. وخاصه الانفلونسرز والبلوجرز. احنا جيل شيرين عبد الوهاب والكلام ده. بس الاطفال مش جيل ده. الاطفال هم جيل البلوجرز والانفلونسرز. فانتوا يعني انتوا بتضيعوا اجيال يا جماعه بجد. بس يعني يا ريت الشباب يفقد الامل فيهم والله. لا اكيد الامل فيهم. الحمد هم لله. يشوفوا يفوقوا، وهو فينا كمان، احنا كمان والله يعني بس يفوقوا ويصحصحوا ويرجعوا تاني يبقى عندهم حاجات هادفه ويبعدوا بقى عن الانحطاط والتفاهه الكبيره دي. يكون في هدف نبني بيه نفسنا اولا عشان نساعد ان احنا نبني بيه كمان المجتمع. بالظبط. المجتمع اهم حاجه المجتمع يعني. بس ما بالواحد شايفه على السوشيال ميديا ربنا يسترها على اللي جاي بجد. خير بس فخير كله خير. واتمنى عيد ميلادك يكمل على سعاده. عايزه مسدسات صح؟ حاضر انا الاثنين لبسه دي ومسدسات. ما تنسوش يا جماعه تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وكومنتس كتير. بالظبط كده. يلا باي باي.